السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. معكم ايمان من قناة شيوات مع ايمان. نصلي على النبي كيف ما العادة. عن نبداو الفيديو اليوم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الاقتراح اللي غادي نتقاسم معكم اليوم هي هاد الكيكة، كيكة باردة بدون فرن، منعشة لعشاق الليمون الحامض أي القارص. غادي نحضروا بواحد الكريمة جد بسيطة بذوق الحامض أي الليمون أو القارص، كتجي لذيذة لذيذة لذيذة. وكيف ما كتشاهدوا معايا حتى المنظر ديالها كيجي راقي، وكيف ما ذكرت معكم فبدون فرن، طريقة اللي هي جد سهلة وسريعة في التحضير ديالها. ندوزو دابا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير، وكيف ما العادة فرجة ممتعة. بسم الله على بركة الله. فغادي نبدا في تحضير الكريمة اللي غادي نحتاج فيها 1 لتر من الحليب اللي عملته في واحد الطنجرة. غادي نزيد له بشر ليمونه، يعني الليمون الحامض اي القارص. غادي نحك القشر ديالها مباشره فوق ديك الحليب. فهاد الكريمه كتجي لذيذه لذيذه بزاف، تقدروا تحضروها كتحليات هيدا العشاق الليمون الحامض او القارص، او انكم تعمروا بها تختليطات ديال الليمون او اي كيك بغيتو نتوما. صافي هنا من بعد ما بشرت او حكيت ديك فقط ديك القشر اللي كيكون اصفر، ما توصلوش ديك القشره بيضاء باش ما تعطيكمش المروره في الكريمه ديالكم. غير ديك القشره صفراء كنحكوها اي كنبشروها. خديت الطنجره ديالي اللي عندي فيها ديك الحليب اللي بشرت عليه ديك القشر ديال الليمون، وضعتها على نار اللي هي متوسطه، خليتها تماك حتى تطلع فيها الغليه. هنا في واحد الاناء وضعت 3 ديال الحبات ديال البيض كاملين، وزدت واحد الصفار ديال البيضه كيف ما شاهدتوا معايا، يعني 4 حبات ديال البيض. البيضه الرابعه كنحيد لها البيض ديالها. كذلك بالنسبة للسكر غادي نحتاج 140 غرام من سكر الخشن أي سكر سنيدة، ما يعادل 7 ملاعق كبار كيف ما شاهدتوا معايا. وبالنسبة للسكر أخواتي تقدروا تزيدوا من الكمية ديال السكر إذا كانت كتعجبكم الحلاوة أكثر. أنا جاني هاد الكمية اللي تقسمت معكم هي هذيك. صافي هنا كيف ما كتشاهدوا معايا كنطرب ديك البيض جيدا مع ديك السكر حتى كيبدا يذوب ديك الحبيبات السكر غير شويه وصافي. من بعد غادي نزيد على هذا البيض والسكر، عندي هنايا 120 غرام من نشا الذرة أي مايزينا، ما يعادل 6 ملاعق كبار، يكونوا مملوئين جيدا كيف ما كتشاهدوا معايا أنا كيفاش كنعمر الملعقة ديالي باش تحصلوا على 120 غرام. الأخوات اللي عندهم الميزان طبعا غادي تعملوا 120 غرام، الأخوات اللي كيعتمدوا الملعقة غادي تعملوا ملعقة ديال الطعام كبيرة، تعملوا 6 ديال الملاعق كبارين يكونوا مملوئين جيدا. غادي نطرب الكل جيدا، ديك البيض والسكر والنشا حتى كي يتخلط الكل مزيان مع بعضيته. وكيف ما ذكرت معكم فالحليب عندي فوق النار، هنايا كنخدم انا هذا البيض وخليت الطنجره ديالي فوق النار. بالنسبه للحليب اخواتي كنخليوه يسخن حتى كيكون تقريبا علين يبدا يغلي، يعني كيبدا يعملنا ديك الفقاعات في الحاشيات كيف ما كتشاهدوا معايا او في الحواف ديال الطنجره. صافي كنحيدوه، ما كنخليوهش حتى كيغلى يعني كيفيض، لا كيكون علين يفيض كنطفيولو على النار. وجبتو على هذا الخليط اللي عندي ديال البيض وديال النشا، فرغت في الاول غير كميه بسيطه كيف ما شاهدتوا معايا، وكنخلط بسرعه اخواتي باش ما كيطيبلناش داك البيض. من بعد كنضيف الكميه كامله ديك الحليب وكنخلط بسرعه كيف ما كتشاهدوا معايا، كيف ما قلت لكم باش ما كيطيب لكمش ديك البيض. وكناخذ الطنجره ديالي كنوضعها على نار متوسطه مع الاستمرار في التحريك اخواتي، ما توقفوش تماما على التحرك باش ما يطيب لكمش ديك البيض وما غتنجحش معكم الكريمه ديالكم. غير تبدا تعمل لكم فقاعات صافي حيدوها من فوق النار بحال الكريمه العاديه، كريمه الكاسترد اي كريم باتيسير العاديه. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالها. كان هنايا كنوريكم القوام ديالها كيفاش كيجي. عندي هنايا نصف كاس من عصير الليمون ما يعادل 100 مليلتر، الليمون الحامض اي القارص. ما غادي نضيفوش دابا الكريمه ديالي حتى ندخل الكريمه ديالي للثلاجه تدفى غير شويه، يعني تبرد شويه غير شويه وصافي. عاد من بعد نزيد لها ديك النصف كاس ديال عصير الليمون الحامض اي القارص. هنا غادي نغطي الكريمه ديالي، غادي نلامس البلاستيك غذائي في الوجه ديال الكريمه باش ما تعمليش ديك القشر، وندخلها للثلاجه غير تدفى غير شويه. وفي هذا الاثناء غادي نحضر واحد السيرو اللي غادي نسقي به البسكوي او غادي نفزك به البسكوي ديالي. هنايا خديت واحد 100 غرام من السكر الخشن اي سكر سنيده، ضفت عليه واحد 120 مليلتر ديال الماء يعني المشويه زائد على السكر، وغادي نعصر عليهم واحد نصف ليمونه اي الحامض او القارص. صافي وناخذ هذا السيرو هذا نوضعوه على نار نخليه غير يطلع فيه الغليه صافي ونحيدو.
يعني ملي كيغلي صافي ديك السكر كيكون داب تماما، غير هو نحركوه مزيان اخواتي حتى يذوبوا ديك الحبيبات دو السكر عفوا. عاد نعملوا هذا السيرو ديالنا فوق النار غير كيبدا يغلي على هذا الشكل اللي كتشاهدوا معايا، صافي كنحيدوه كيكون عندنا الشربات او السيرو اللي غادي نسقيو به جاهز. كيف ما ذكرت معكم انا اكتفيت فقط غير 100 غرام ديال السكر الخشن اي سكر سنيده، 100 مع 120 مليلتر ديال الماء، مع واحد النصف ديال الليمونه باش كتنسم لي هذا السيروم ديالي. هنا رجعت خرجت الكريمه من الثلاجه، ها نتوما كتشاهدوا معايا باقا يعني ماشي بارده تماما وانما غير دفات شويه. عاد كنزيد عليها ديك النصف كاس من عصير الليمون الحامض اي القارص، وغادي نخلط الكريمه ديالي مزيان، كنضيفو حتى الاخر باش كيبقى المذاق ديالو مزيون. وحتى الكريمه ملي كنعملوا لها الطريقه هذه كتجي كريميه، ما كتجيش يعني فحال فلون، ما كتجيش واقفه يعني قاصحه، وانما كتشبر راسها يعني كتماسك وتشبر راسها، وانما كتبقى كريميه. نتمنى تكونوا فهمتوني. انا غادي نخدم الكريمه مزيان مع ديك العصير ديال الليمون اللي ضفت لها اي الحامضه والقارص. صافي حتى كترجع الكريمه كيف ما خدمتها في الاول. هادوك الفقاعات اللي كيبانوا لكم هادوك ديك القشور ديال الليمون اللي حكيت من الكريمه، ماشي زعما الكريمه عملت لي ديك الكويرات، لا، غير ديك القشر ديال الليمون اللي كنت بشرت في الاول، هو يعني كيبان بحال هيداك وصافي. فهنا جبت القالب اللي غادي نعمل فيه الكيك ديالي، انا اخترت هذا اللي كيتزاد وكينقص، فرشت له بلاستيك غذائي. ضروري اخواتي اننا نلبسوا او نغلفوا ديك القالب او المول اللي غادي تستعملوا بالبلاستيك غذائي، باش من بعد ملي غادي نقلبوا الكيكه ديالنا تجينا سهله. القطر ديال المول اللي استعملت انا هو 24 سنتيمتر على 24 سنتيمتر الاخوات اللي كيهمهم الامر. اما هو استعملوا اي قالب اي مول اخواتي، مول دائري، مول على شكل مربع بحال اللي استعملت انا، مستطيل، اللي بغيتو نتوما. صافي وغادي نجيب هاد البسكوي، هاد اصابع ديال البسكوي اللي معروفين، وغادي نبدا نفزقهم بديك العصير او ديك السيروم او الشربات اللي حضرت معكم. تقدروا على فكره تستعملوا اي عصير بلا ما تحضروا هذا السيروم اللي حضرت انا، تقدروا تستعملوا اي عصير اللي كيتباع جاهز او عصير البرتقال اللي بغيتو نتوما. غادي نعمل اول طبقه من هاد اصابع ديال البسكوي. وعلى فكره تقدروا تستعملوا غير البسكوي العادي، مثلا بسكوي ماريا، غير هو عملوا جوج ديال الطبقات، يعني الطبقه الاولى والطبقه الثانيه باش كتجي واحد الطبقه اللي هي غليظه شويه. صافي. وبالنسبه للحاشيه ديال الكيكه غادي ناخذ هذا البسكوي ونقسمه على جوج كيف ما كتوضح لكم الصوره، ونبدا نستف بحال هاد الطريقه اللي كتوضح لكم الصوره. فالطريقه اللي هي جد سهله، كيكه اللي كتجي راقيه، كتحضر بسرعه وكتجي لذيذه منعشه، تصلح في هذا الصيف بزاف. وبالخصوص الاخوات العشاق الليمون الحامض، انا منهم كيحمقني الليمون، يعني كيعجبني هذا كيكات اللي كيكونوا محضرين كيكات باردين بحال هيدا اللي كيكونوا بالكريمه ديال الليمون. صافي غادي نستمر حتى نسالي الدوره كامله ديك المربع بحال هيدا. صافي وغادي نفرغ دابا الكريمه في الوسط كيف ما كتشاهدوا معايا، فهي كتبقى كريميه اخواتي. ملي كنعملوا هذيك الطريقه يعني كنخليوها تدفى، من بعد كنخرجوها وكنبداو نخدموها شويه بديك الطراب اليدوي، كنزيدوا لها ديك العصير ديال الليمون بحال اللي كتزيد تخفف شويه. صافي وكتبقى هيدا كريميه، واخا كتشبر راسها في وسط هاد الكيكه كيف ما غادي تشاهدوا معايا من بعد، يعني كتبقى متماسكه وانما كتجي كريميه. غادي نغطي الكيكه ديالي بنفس الطريقه بنفس البسكوي، كنفزقو، غير حاولوا يعني تفزقوا هاد البسكوي مزيان باش ما يجيكمش ناشف. صافي غادي نستمر حتى نغطي الوجه ديال الكيكه كامله. فعلى فكره بالنسبه لهذا الكيك اللي على هذا الشكل هذا تقدروا تستعملوا اي كريمه في الوسط ديالو. انا عطيتكم واحد الفكره، كاين اخوات اللي ما كتعجبهمش كريمه ديال الليمون الحامض اي القارص، تقدروا تعملوا عفوا اي كريمه عندكم معتمده بالنسبه لهاد الكيكات اللي كيجيو باردين، كريمه ديال الشوكولاته او كريمه ديال الفانيليا اللي بغيتو نتوما. صافي هنا كنغطي مزيان الوجه ديال الكيكه ديالي بالبلاستيك غذائي، وغادي ندخلها مره اخرى للثلاجه على الاقل اخواتي، خصها تبقى واحد جوج ديال الساعات على الاقل في الثلاجه باش كتماسك مزيان، وديك البسكوي يعني كيعطيه الوقت انه يتشرب ديك السيروم اللي عملنا فيه وكيشبر راسو. انا هنايا اللي ضيق الوقت يعني ما عنديش الوقت بزاف، ما خليتهاش بزاف، واحد نصف ساعه خصني نكمل معكم التصوير، عملتها في المجمد وخليتها غير نصف ساعه. هنايا كنقلب الكيكه ديالي، يعني اللي كان في القاع هو اللي كيرجع الوجه ديالها، ها نتوما كتشاهدوا معايا، لان القاع كيجي متساوي كيجي معوض، بغيتو تخليوه حتى بحال هيداك تخليوها كتجي مزيونه. نقلبها عفوا في واحد الطبق حتى كنزول ديك البلاستيك غذائي من الوجه ديالها، عاد كنقلبها في واحد الطبق اخر كيف ما شاهدتوا معايا في الصوره. وبالنسبه للتزيين انا هنايا خديت شوكولاته بيضاء بشرطه
وكنزين بها. تقدروا تزينوا فقط غير بجوز الهند اي الكوكو، حتى هو كيجي مزيون بزاف. غير انا الاطفال ديالي ما كيتناولوليش كوكو، فاضطريت انني نزينها بشوكولاته بيضاء اللي بشرطه. صافي عملت لها غير هاد التزيين اللي كتشاهدوا معايا بسيط. وهنايا غادي نجيب واحد شويه ديال السكر ثقيل او السكر ناعم، غادي نعملو في الوسط ديالها غير باش ما يبانوش ديك البسكوي، ويجي الوجه ديالها مغطي تماما. وبما ان دابا الوقت ديال الفواكه، فهنايا كان عندي متوفر حب ملوك او ثيريساس، فزينت بهم هيدا مع ورق ديال النعناع وشريحه ديال الليمون، وكذلك واحد البرقوقه قطعتها صغيره. المهم زينوا اخواتي باللي متوفر عندكم. دابا الصيف يعني فواكه كتكون متوفره، اللي عندكم زينوا به. ضروري ما نقطع معكم اخواتي قطعه من الداخل. هنايا كيف ما كتشاهدوا معايا انا ما خليتش الوقت الكافي باش ديك البسكوي يشبر راسو مزيان مع بعضيتو، فمره كانوا ديك الوحدات كيطيحوا لي، ديك اللي عندي في الحواف او في الحاشيات ملي جيت نهزها كانوا كيطيحوا لي. فانتم خليوها اخواتي الوقت الكافي في الثلاجه باش تشبر راسها. انتم كتشاهدوا معايا يعني نقول لكم صراحه ديك البسكوي اللي عندي موقف في الحاشيات ديالها كانوا كيطيحوا لان ما خليتهاش تشبر راسها مزيان. هانتوما شاهدوا معايا الكريمه كيفاش كتجي. وصافي الفيديو ديالي والاقتراح ديال اليوم حتى لهنايا كيكون سلا. نتمنى يا ربي يكون عجبكم الفيديو اليوم. اذا عجبكم ما تنسونيش يا اخواتي كيف ما العاده بلي لايكات ديالكم والتعاليق الجميله. نضربكم موعد حتى الفيديو اللي ما جاي ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم بزاف وبسلامه.